ونعود مرة أخرى لتكملة الموضوع الذي بدأناه في الفيديو السابق. وقبل ما ندخل على مرجع البري كالكولاس ونستعرض طريقته واستراتيجيته في شرح درس ما بيعرفوش الدرس ده غير طلبة كلية التجارة أو دكاترة كلية التجارة، لكن بالنسبة لعلوم رياضيات أو أي قسم في علوم أو كان حتى هندسة، فالدرس ده يعتبر درس مبهم وملوش أي استعمال، ولكن الحقيقة إن هو درس مبني عليه كل فروع الرياضيات. اللي هنكتشفه في نهاية السلسلة دي إن الواحد هو أساس كل القوانين والنظريات اللي اتحطت في فروع الرياضيات. فهنا في هدف أسمى من الدرس ده، أكبر من إن احنا بنشرح دالة أسية أو دالة نمو أو فايدة مركبة أو فايدة مستمرة. لا، احنا أهم حاجة عايزين نطلع بيها من الدرس ده إن احنا نعرف قيمة الواحد. عايزين نعرف قيمة الواحد ده فين وايه هو الواحد ده. اول حاجة هو اي شيء واحد. هنعرف بعد كده تقسيمات الواحد دي عاملة ازاي. المهم الشيء الواحد ازاي ان هو بينمو ويعمل لنا كائن في الحياة زي الشجرة دي. انا عندي هنا الحبة الواحدة عملت لي فروع وعملت لي زهور وثمار ورجعت انتجت تاني الحبوب. يبقى الحبة الواحدة عملت شجرة كبيرة جدا. يا ترى مين الكبير فيهم؟ الشجرة الكبيرة ده كله، الكيان ده كله، ولا الحبة اللي خرجت منها؟ طبعا الحبة الواحدة هي أكبر من الشجرة، والشجرة دي ما هي إلا فوايد وتقسيمات نمت من داخل الحبة الواحدة. يبقى دي أول حاجة لازم نعرفها، إن الواحد هو أساسنا. وهنعرف من هنا إن الله حكمته واحدة في كونه وفي خلقه. إن الله واحد وحكمته واحدة، وأن ما يطبق على الجزء يطبق على الكل. هنعرف برضو الحكاية دي من إن الإي اللي مبنية على الواحد داخلة في جميع الكائنات الحية، من نبات وحيوان وإنسان وجن وحتى الذرات، الإلكترونات، الضوء، الفوتونات، كل شيء سواء احنا كنا بنراه بأعيننا أم لم نراه، لأن الله واحد وحكمته واحدة في كونه. هو ده الهدف اللي احنا عايزين نعرفه. لأن طبعا احنا عندنا في الرياضة هم مصفرين كل حاجة زيرو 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 زيرو. يعني لما الواحد اتخنق من الزيرو، لأن هو عنده فكرة ان الزيرو ده يعني لا شيء، ويقول لك لا ده لا شيء، ده هو الفراغ، وان الصفر ده نقطة في الزمن بيترمز له بان هو بداية الزمن. هو ترميز يعني مش ملموس، لكن الملموس هو الشيء الواحد. زي الحبة اللي قدامي دي، ده انا هاخد المثال بده لان انا بعد كده هبتدي ان انا ارسم الاي رسمة شجرية، مش زي بقى المنحنى اللي هما بيرسموه لنا ده. لا، احنا هنرسمه باستراتيجية القانون نفسه، باستراتيجية نص قانون اويلر. تمام؟ ده الهدف الاول. الهدف التاني بقى ان احنا طالما ان احنا عرفنا ان احنا اساسنا الواحد، وعرفنا الحكمة اللي هنخرج بيها من قانون من عدد اويلر، هنبتدي نقرا الرياضة من اول وجديد بعد ما كانت يعني مطلسمة كده، واحنا حاسين ان احنا ما احناش فاهمين اي حاجة، وليه حطوا الرموز دي، وليه حطوا الدالة على الشكل دوت، وليه الشروط اللي بتطبق كل شوية واحنا ماشيين في السكة. الكلام ده كله هنبتدي ان احنا نقراه بمنتهى السهولة واليسر لما نتعمق جدا في درس الفايدة المركبة للواحد الصحيح.
ومش بس الرياضيات يعني اللي هتتفك طلاسمها، ده كمان كل العلوم. اذا كانت الرياضة هي ام العلوم، اتفهمت كويس جدا، هيخرج بالتالي ناس مخترعين والمجتمع كله هيحصل له حالة نمو مستمر بدل حالة الاضمحلال المستمر اللي احنا فيها. وهنرجع نقول ان هم خدوا علمنا مننا بعقيدتنا بمفهومنا، نسبوها ليهم، هم ضلموها علينا واحنا نورناها لهم. هم مشوا باستراتيجيتنا احنا وخدوا علمنا وتقدموا ونموا عشان هم عارفين قيمة الواحد. اما احنا عفى علينا الزمن، وكمان هم احتمال كبير طبعا، وانا شاكة في كل حاجة في الرياضيات طالما ان انا مناش عارفة اصلها ايه، ممكن احتمال كبير جدا ان هم يكونوا بيعلمونا غلط، او في ايد عابسة بدأت انها تحرف وتغير وتبدل وترمز وتشفر. حاجات كتير جدا ممكن تكون حصلت هي اللي سببت لنا البلبلة والتيه وعدم الثبات، وان احنا حاسين ان احنا مش واقفين على ارض صلبة، وان احنا مش متمكنين من مادتنا العلمية اللي هي الرياضيات، واحنا ما احناش فاهمين الدنيا ماشية ازاي. اهو اضرب اخماس في اسداس وطلع نتيجة انت كده شاطر. لا طبعا الكلام ده كلام فارغ. وكل واحد خد مسؤولية ان هو يطلع اجيال من تحت ايده المفروض ان هو يفهمهم رياضة، ما فهمهمش رياضة، يعني ده هيبقى حسابه عسير جدا جدا عند الله. انت خدت مسؤولية يكون قدها، يا اما تتنحى عن عن هذه المسؤولية، لان ما ينفعش يطلع من تحت ايديك اجيال لا تفقه شيء، صم بكم عمي فهم لا يعقلون. ما ينفعش ان احنا نبقى من اتباع من قوم تبع وعمالين نحفظ ونكتب اي كلام في اي بتنجان، الكلام ده ما ينفعش. فاحنا عايزين نعرف بقى اساسنا ايه، وعايزين نتعمق شويه في الدرس الجميل ده لما ذاكرته كويس جدا اخترعت رسمه مش موجوده، ساعدني فيها المرجع الجميل، لانه بدأ يشرح ستيب باي ستيب، واحده واحده كده بياخدك، وما شرحش ما حطلكش نص القانون وبدأ ان هو يحط امثله تطبيقيه عليه. لا، ده جاب مثال من الحياه، حط شروط، حط فروض، استعمل شويه خصائص جبريه بسيطه جدا، تعويض، استخراج عامل مشترك، حاجات بسيطه جدا، وخرج لنا بالنتيجه المبهره دي، وصاغ قانون عام ماشي بنفس استراتيجيه حل المثال الواقعي ده. يعني بيعلمنا ازاي ان احنا نقدر ننص القوانين ونستنتجها، ولو احنا ما احناش عارفين مصدرها نحط مثال وندرسه ونحط عليه القانون، ونحاول ان احنا نربط الدنيا ببعضها، لان الشرح كان جميل وبسيط، وبيشرح كل رمز ده بتاع ايه، اسمه ايه، بيخص ايه. مش تحط قانون وما تقوليش اكس ده بتاعت ايه، ولا اف اوف اكس ده بتاع ايه، ولا ضربت في الزمن ليه، يعني الكلام ده يعني تحط لي رموز من غير ما تقول لي مدلولها، برضو من ضمن المشاركة في صنع المأساة. فاحنا النهاردة ان شاء الله هنبتدي صفحة جديدة تماما مع نفسنا ومع الرياضيات، ونبتدي بالواحد.